مع ان على فكرة انا احب يعني في فنانات ما شاء الله active، ساعات اتابع واحس ان هم وايد حلوين بالتمثيل وبمجالهم بال social media. يعني انا مو ضد.